المخطط الأساسي للسيدات ببنسة الجانب. سنحتاج لعمل 3 مخططات للخلف وللأمام وللكم. بترون المخطط الأساسي للجسم القسم الخلفي. رسم المستطيل. بداية نقوم برسم مستطيل يمثل ربع الجسم. طول المستطيل هو طول الظهر. نأخذ هذا المقاس من الكتف إلى الخصر. مثال: طول الظهر 42 سنتيمتر. عرض المستطيل هو محيط الصدر. نأخذ هذا المقاس ثم نضيف عليه 4 سنتيمتر للراحة، ثم نقسم الناتج على 4. مثال: محيط الصدر 96 زائد 4 يساوي 100. 100 تقسيم 4 يساوي 25 سنتيمتر. الآن لدينا مستطيل طوله 42 سنتيمتر وعرضه 25 سنتيمتر حسب المقاسات عندي. هذا المقاس يختلف طوله وعرضه من سيدة لأخرى. رسم رقبة الخلف. نقيس مسافة 3 سنتيمتر من النقطة 1 باتجاه النقطة 4 ونضع النقطة الجديدة 5. نقيس مسافة 7.5 سنتيمتر من النقطة 1 باتجاه النقطة 2 ونضع النقطة الجديدة 6. نمدد من النقطة 5 خط موازي للمستقيم 1 2، ونمدد من النقطة 6 خط موازي للمستقيم 1 4. نقطة التقاء المستقيمين هي النقطة الجديدة 7. نقوم برسم خط منحني يصل بين النقطتين 5 و6 بواسطة اليد أو بمسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل. رسم خط الارتكاز أو خط الصدر. نقسم المسافة بين النقطة 1 إلى النقطة 4 قسمين متساويين، ثم نضيف عليها 2 سنتيمتر باتجاه الأسفل ونضع النقطة الجديدة 8. مثال: 42 تقسيم 2 يساوي 21 زائد 2 يساوي 23. ننزل بنفس المسافة على المستقيم 2 3 ونضع النقطة الجديدة 9. نرسم خط مستقيم بين النقطتين 8 و 9. هذا الخط هو خط ارتكاز حفرة الإبط أو خط الصدر. رسم خط الكتف. نقيس عرض الأكتاف على الجسم من جهة الظهر، ثم نقسم الناتج على 2. مثال: عرض الأكتاف 40 تقسيم 2 يساوي 20 سنتيمتر. نقيس مسافة 20 سنتيمتر على المخطط من النقطة 1 باتجاه النقطة 2 ونضع النقطة الجديدة 10. نقيس نفس المسافة على الخط 8 9 ونضع النقطة الجديدة 11. نرسم الخط الإرشادي بين النقطتين 10 و 11. نقيس مسافة 4 سنتيمتر من النقطة 10 على المستقيم الجديد ونضع النقطة الجديدة 12. نرسم خط مستقيم من النقطة 6 إلى النقطة 12. هذا الخط يسمى خط الكتف. رسم خط عرض الظهر ورسم حفرة الإبط. نقيس المسافة بين النقطتين 11 و 12 ونضع النقطة الجديدة 13 في المنتصف تماما. مثال: المسافة 19 تقسيم 2 يساوي 9.5 سنتيمتر حسب المقاس عندي. نرسم خط مستقيم من النقطة 13 موازي للخط 1 2 ونضع النقطة الجديدة 14. هذا الخط يسمى خط عرض الظهر. عرض الظهر على الجسم هو منطقة التقاء الذراع مع الظهر، وعادة ما تكون هذه المنطقة أصغر من منطقة الأكتاف عند السيدات. مثال: عرض الأكتاف عندي 40 سنتيمتر بينما عرض الظهر 36 سنتيمتر. الفرق بينهما 4 سنتيمتر. نكمل الآن رسم حفرة الإبط. نقيس مسافة نصف سنتيمتر أو 1 سنتيمتر من النقطة 13 ونضع النقطة جديدة 15. رجعت مسافة 1 سنتيمتر حسب المقاس عندي. مثال: 36 تقسيم 2 يساوي 18 زائد 1 للراحة يساوي 19 سنتيمتر. أنا اخترت مسافة 1 سنتيمتر لتحديد النقطة 15. ننصف الزاوية 11 ونرسم خط طوله 3 سنتيمتر ونضع نقطة جديدة 16. نصل بين النقاط 12 و15 و16 و9 بخط منحني باليد أو باستخدام مسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل. رسم خط الورك. المسافة بين الخصر والورك لدى السيدات تتراوح بين 18 إلى 21 سنتيمتر على الأغلب. الخط رقم 3-4 يمثل خط الخصر. الآن نمدد من النقطة 4 خط مستقيم إلى الأسفل مسافة 20 سنتيمتر ونضع النقطة الجديدة 17. أنا اخترت 20 سنتيمتر حسب مقاس الجسم عندي. نقيس محيط الورك على الجسم. نضيف للناتج 4 سنتيمتر للراحة ثم نقسم الناتج على 4. مثال:
عرض الورك 104 زائد 4 يساوي 108 تقسيم 4 يساوي 27 سنتيمتر. نرسم من النقطة 17 خط مستقيم يوازي خط الخصر، طوله 27 سنتيمتر حسب المقاس عندي، ونضع النقطة الجديدة 18. هذا الخط يسمى خط الورك. تحديد عرض الخصر على المخطط ورسم خط الجانب. نقيس محيط الخصر على الجسم، ثم نضيف للناتج 4 سنتيمتر للراحة. نقسم الناتج على 4. مثال: محيط الخصر 78 زائد 4 يساوي 82 تقسيم 4 يساوي 20.5 سنتيمتر. وأيضا نضيف للناتج مقدار 3 سنتيمتر قيمة البنس الذي سنرسمه لاحقا. مثال: 20.5 زائد 3 يساوي 23.5 سنتيمتر. الآن نقيس من النقطة 4 إلى النقطة 3 مسافة الخصر 23.5 حسب المقاس عندي، ونضع النقطة الجديدة 19. نقوم بالوصل بين النقاط الثلاث التالية 9 19 و18 بخط منحني باستخدام اليد أو بمسطرة المنحنيات. هذا الخط يسمى خط الجانب. رسم البنس. نقيس المسافة بين النقطتين 4 و19 ونضع النقطة الجديدة 20 في المنتصف تماما. هذه النقطة هي مركز البنس. مثال: 23.5 تقسيم 2 يساوي 11.5 تقريبا حسب المخطط عندي. نرسم خط عمودي من النقطة 20 إلى الأعلى يتقاطع مع خط الصدر في النقطة الجديدة 21، وإلى الأسفل يتقاطع مع خط الورك في النقطة الجديدة 22. نقيس مسافة 3 سنتيمتر من النقطة 21 إلى الأسفل على هذا الخط ونضع النقطة الجديدة 23. أيضا نقيس مسافة 3 سنتيمتر من النقطة 22 إلى الأعلى على هذا الخط ونضع النقطة الجديدة 24. نقيس مسافة 1.5 سنتيمتر يمين النقطة 20 على نفس خط الخصر ونضع النقطة الجديدة 25، و1.5 سنتيمتر يسار النقطة 20 ونضع النقطة الجديدة 26. نرسم خطوط تصل بين النقاط التالية باستخدام اليد أو مسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل: 23 مع 25 و25 مع 24 و24 مع 26 و26 مع 23. هذا الشكل المعين هو البنس. لأخذ العلم، قيمة البنس 3 سنتيمتر قمنا بتعويضها سابقا عندما حددنا نقطة الخصر 19. المخطط جاهز التفصيل على القماش. نقوم بقص هذا المخطط على طبقتين من القماش مع زيادة 2 سنتيمتر حول المخطط من كل الجوانب. من الممكن أن يكون خط منتصف الخلف على نسيج مثني، وبالتالي لن تكون هناك زيادة 2 سنتيمتر عند خط منتصف الخلف. تم بحمد الله رسم المخطط الخلفي للسيدة.